انا ماشي معيط غير ومن بعد يا ربي يعطونا سكنه. Bon، كي تدي سكنه يا تبيعها نتايا باش تعطيها، يا غادي تطلقها. انت غادي دير كيما مراد مع امينه، انت غادي دير كيما مراد شراف مع امينه. انت السكنة تبيعها، هاو السكنة تبيعها، انت ما تبقاش تقعد معاها، انت بروحك راك قاعد معاها، انت على بالك بلي كاين عبد، انت تقعد تحلم ما يعطوكم لا سكنه لا والو. انت تقعد 40 عام في الفوضاوي، تفوت 70 عيد، 70 عيد تما، 70 عيد صغير و70 عيد كبير. ورمضان ما نحكيلكش، رمضان دبازي تما بالبوشيه، بنتك تعطي الليل، مرتك تعطي، على بالك الحلاوة تاع العطاء في رمضان، الحلاوة تاع العطاء في رمضان مور في الليل، parce que تقعد كاع النهار. Surtout الحاجة، surtout صحاب الفوضى، يا من ربك باين قلع لك. شنو هي الحاجة اللي تخلي لك حلاوة؟ ال passe مع صحابها، parce que المراة المتزوجه تاع الفوضاوي، كاين يقول لك ماشي كاع. كون جيتي شوف بنت حلال كاع ما تسكنش في الفوضاوي، تقول للراجل تقول له ما نقعدش معاك وما نسكنش في الفوضاوي، صاي مفهوم؟ بنت الحلال تروح لدارهم وما تسكنش في الفوضاوي. بنت الحلال اللي تخاف ربي وتصلي وتعرف ربي سبحانه والتقوى الايمان ووالديها يخافوا الله عز وجل، لا بغى عندهم زوج بيوت، يقول لك اسمع عادل خويا تجي عندي وتجيب مرتك وتقعد عندنا. يقولوا لي دوكا زعما يقولوا لي عادل باش تسكن في الفوضاوي مع مرتك، هذه كاع ما كاش. ما نبغوش بنتنا تعيش في الفوضاوي، ماشي زعما تكبر، هذه من حسن الاخلاق والتربية والاداب. وجات نهضروا في الدين ونهضروا في الصوالح، ما بغيتش نهضر في الدين، خلينا نقعدوا في la réalité، الحقيقه. لابس les survêts تاع 7 ملايين، 6 ملايين، ساكن في الفوضاوي مقفل، مرتك تاع وداير ال live. وياك راكم دايرين ça va خويا، تحيا راس العين خط احمر، oui تحيا بلونتير، oui ولاد الحراش، واش راك ولاد الحراش؟ ولاد الحراش، حراش كانت صغيرة الحراش، حراش راهي كاع فوضاوي دروك، حراش نصها فوضاوي، باب الواد ولات فوضاوي. ايه فاتتكم مليحة العيد، والله غير درنا الدواره هاد الخطرة ودرنا حسبينا ما نعرفوش كاين في الجزائر ياك، حسبينا خرجنا باطل ياك. تحياتي للرجال اللي راهم فاهميني، عباك نتوما راكم تفرجونا من البلاد، نتوما عازبين زعما طنيز، عباك حنا رانا بعاد عليكم ونكرهوكم، في الانتحار رانا عايشين معاكم والله العظيم. طيب كي ما نحملوكمش خنز، اخرج نجيب كبده، كبده دير 20 mille، دير 20 mille كبده، 20 mille جزائرية، نجيب كبده ونشويها وحدي، ما تجي عندي ما نجي عندك. انت ما عندك صله الرحم، صله الرحم تعرف شنو صله الرحم؟ ما معنى صله الرحم؟ يجي فيها الاداب والاخلاق وتحترمني وتكون انت داي بنت فاميليا وانا داي بنت فاميليا، وانت داي قح وانا داي قح ومنا قح ونتلاقاو حنا ومنا باترونا وزوجتنا غير مع القح. انا داي دليله وانت داي ورده وخويا الاخر داي خيره، ونتلاقاو في العيد تسلم عليا اخويا، ها ولد عمي، ها ولد بويا، اخلا ضربوك اخلا ضربوك، وتلاقى معايا مرتي تكحل عليك وانت تكحل عليها، من بعد تركب لي مرتي، ومن بعد نديرو كيما السففو، خو شيطان خو شيطان اللي ركب معاها هو الاول. شراه صاري شراه صاري، كي راكم عايشين، كي راكم عايشين داير ركب فوق هذا، راكم اكثر من حولي، حولي ولا حيوان، وتتلاقوا في العيد وتسلموا في رحبه وتتحابوا وتطلعوا ديروا les lives وجهكم صحيح. ربي يحفظك خويا، هادي هادي ولادي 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 راهم يهضروا ولادي. مرتك تنسمع في التيك توك، طلع مع مرتك امين الشيطان مع دليله مصفاره مع مرته، كل واحد مع مرته. ربي يحفظكم، ربي يحفظكم، الله يقوي العطاكم فيها ان شاء الله، الله يقوي العطاء الرخص اللي راكم فيه يا خوتي، الله يحفظ. شوف شوف الله يحرق كل واحد يغير منكم ان شاء الله، الله يحرق هذا عادل تاع المكسيك اللي تالبنا في حياتنا تاع العطاء، حنا رانا غاية. روح عادل يحرق بوك الكلب. ولا كاين الخير فيها الخير، الخير كاع ما يكملش، لن تنقطع رحمتي على امتي الى يوم الدين. من بعد نحكوا على فوفو كيكا مع الربعه تلبس السلسلة تاع الدبير. هاي الربعه عندكم شحال الساعة؟ الربعه اكتبوا لي في الواتساب اللي تفرجني هنا شحال راهي الساعة في وهران في الجزائر، في 58 ولاية. ها يا خويا اش غادي نبداو تلبس السلسلة تاع الذهب الكيلوطه، شتي البدعية كتبان الكيلوطه فيها، surtout من تكون تقعد تحرق هي في البوزلوف، كيلوطه كي دايرة. تعقدوا مني هاد الخطرة، غادي يولوا ينقوا الدواره بالبالطو كاع العرا، ويجي ولد خالتك ولد عمك هذاك اللي مداري يركب ça va، ما راش هنا بابا، ما راش هنا بابا، تبغي تجيب دير واحد روح دير واحد دروك، parce que بابا راه في الجامع، بابا غيعطل. ايه انا اللي عجبني التالي غادي نقولها ونهودها، هذيك اللي كنت باغي نسمعها. كنت باغي نسمح عليها، برت عليها، درت اوف الحمد لله لقد صح الحق. جيلاني خويا العزاز اللي طلع مع ميهوب وقال له بنتي طلعت قدامي في فرنسا، راني دايرها فيديو. ايا السلام عليكم، تهلاو في رواحكم.